في نوع من الناس مش لازم يزعق ولا يشتم ولا حتى ان هو يأذيك، بس مجرد ان انت بتقعد معاه مرة بتحس ان انت مخنوق ومش مرتاح وعايز تمشي. عارف ليه؟ عشان انت قدام شخصية متلاعبة، بيقدر ان هو يكسر فيك بصوت ويتحكم فيك بكلمة ناعمة وبسيطة. في الفيديو ده هنتكلم عن الشخصية المتلاعبة وازاي ان انت تتعامل معاها وتعرفها ازاي. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت لو عجبكم الفيديو، ويلا بينا على الشخصية المتلاعبة. يعني ايه بقى الشخصية المتلاعبة؟ هو شخص بيقدر يستخدم الكلام والمواقف والمشاعر عشان يوصل للحاجة اللي هو عايزها من غير ما يبين ان هو عمل اي حاجة. بمعنى ان هو بيفضل يقنعك ويفضل يخش لك كده من حتت انت، يعني بيلعب بمشاعرك بطريقة صح ويخليك تعمل حاجات غصب عنك، وبعد كده تكتشف ان انت كنت لعبة في ايديه بس عشان يوصل للحاجة اللي هو عايزها. صفات الشخصية المتلاعبة: اول حاجة بيعرف ان هو يتقمص دور الضحية بالظبط. وقت ما تيجي تعاتبه في مشكلة يبين لك ان هو اللي زعلان وانت مفتري. تاني حاجة بيسيبك محتار، يعني وقت ما بتيجي برضك تعاتبه تيجي تفكر هو هيجي، انت معتمد ان هو هيجي يتأسف لك، لا، ده هو يطلعك كأنك مش عارف هو انت جيت عليه، هو انت كسرته، هو انت كنت بتهاجمه. تمام. تالت حاجة بيرمي الكلمة ويمشي، يجي يقولك انت فيك، وبعد كده ما تيجي تقول له تيجي تعاتبه يقولك لا على فكرة انا كنت بهزر معاك، انت خدت الكلام بجد ليه. رابع حاجة، وقت ما تكون انت محتاجه ما بتلاقوش، لكن وقت ما هو يكون عايزك تلاقيه بص بيزن عليك ويلعب في دماغك. خامس حاجة بيقدر ان هو او هو عارف نقطة ضعفك اللي هو بيقدر يضغط عليها، ويعرف اكنك زرار تحكم كده يقدر يتحكم فيك، وبالظبط بيعرف يوصل لنقطة ضعفك لان هو حريف. ازاي بقى تتعرف على الشخصية المتلاعبة دي؟ اول حاجة ان انت بتبرر وهو عمره ما برر لك. لو في اي موقف انت اللي دايما بتبرر وجهة نظرك، وممكن هو اللي يكون غلط بس انت اللي دايما بتطلع انت اللي بتبرر. تاني حاجة بتدي اكتر ما بتاخد، ودايما ما بتعرفش تبعد عنه لان هو بيعرف ان هو يقربك ليه. تالت حاجة دايما بتحس ان انت مجنون، هو انا جيت عليه ولا هو اللي جه عليا ولا مين اللي جه على التاني. رابع حاجة اول ما تحس ان انت في علاقة سامة، علاقة بتأذيك، ابعد عنها فورا حتى لو ايه باللازم. حياتك اهم من اي حد في العالم. ازاي بقى تتعامل مع الشخصية المتلاعبة دي؟ اول حاجة اعرف نفسك كويس، اعرف انت ايه وعايز ايه، وخلي بالك لان هو هيخش لك من ناحية المشاعر، لان هو شاطر في المشاعر وان هو يلعب عليها جدا. تاني حاجة لو انت حسيت ان هو فعلا بيلعب بمشاعرك ابتدي خد خطوة لورا وفكر في الحوار بعقلك مش بقلبك. تالت حاجة حط حدود واضحة كويس وما تسيبلوش الباب مفتوح لان هو هيخش لك. رابع حاجة ما تحاولش ان انت تجمل كلامك او ان انت تحاول ان انت تلفله وتدور عشان تواجهه بالحوار، لا، واجهه بالحوار، ما تخليش الحوار اللي هو فيه مماطلة لان هو اللي هيلعب عليك مش انت اللي هتلعب عليه. خامس حاجة لو انت فعلا معاك الشخصية المتلاعبة دي او في حد في حياتك شخصية متلاعبة، خلي بالك منه. لو انت مضطر ان انت تتعامل معاه خلي بالك منه، لو انت مش مضطر ابعد عنه واكفي شره. واخيرا اخطر حاجة في الشخصية المتلاعبة ان هو هيخليك تفضل تدافع عنه قدام نفسك لحد ما يخليك انت مش عارف تدافع عن نفسك قدامه. تمام. وهيخليك ان انت يقدر ان هو يسيطر عليك او يخشلك بالكلام، وزي ما قلنا بالندم والدموع. بس عايزة اقولك حاجة، انت اللي هتندم وانت اللي هتتعب وانت اللي هتنزف مش هو. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت كتير لو عجبكم، وقولولي لو انتوا اتعاملتوا مع حد ولا لأ. واقف كده وقول خلاص اللعبة انتهت وانا مش لعبة في اي ايد حد، انا وبس. باي باي.